عليكم، مرحبا بكم في كوزين دو نويلا. اليوم جبت لكم ريسيت جديده اللي هي لي زاموندين. دونك الي تري بون وسهله بزاف وناجحه 100% باسكو سيتها بليزيور فوا. دونك بور لي انغريديون تسيبوهم في لا بار دانفو، سينو نعاود نقولهم لكم. الوغ لو بور الزبده سي 125 غرام تاع الزبده، ونحتاج 75 غرام تاع سكر غلاس ومعلقه صغيره تاع لافاني. نخلطهم مع بعض ومن بعد نزيد بيضه وحده ونزيد لا فارين. الوغ لا فارين تحتاجو ابوبري واحد 250 غرام، سا ديبون، بالك تحتاجو بلوس بالك موان على حسب لا كونتيتي تاعكم. دي فوا البيض يكون كبير ولا دونك يحتاج بزاف تاع الزبده. والخماره تاع العجين تحتاجو اون بانسي، غير شويه ماشي بزاف. نبداو نخلطو حتى تحصلوا على عجينه وما تعجنوهاش بزاف، غير تلموا لي زانغريديون جونغ كي تحصلوا على اون بات تخليوها تريح ومن بعد نخدموا لا كريم تاع لي زاموندين. دونك بور لي زانغريديون تاعهم كيف راهم في لا بار دانفو، مي نعاود نقولهم لكم. الوغ تحتاجوا 125 غرام تاع الزبده، تكون زبده بور مولي ماشي قاصحه بزاف. تحتاجوا 125 غرام تاع سكر نورمال ماشي كريستاليزي ماشي سكر غلاس. وتحتاجوا زوج بيضات، شويه تاع لافاني و 125 غرام تاع اللوز مطحون و 50 غرام دو فارين. الحاجه الاولى اللي نبدا بها سي السكر مع الزبده، نخلطهم مليح حتى داك السكر يذوب ومن بعد نزيد لافاني، نزيد البيض ما تزيدوش ضربه واحده، تزيدوا بيضه الاولى ومن بعد الزوجه هكذا باش لا فارس ما تسيباراش. خلطوا بيان بالباتور ومن بعد كي نكملوا كي يتخلط بيان البيض نزيدوا اللوز ونزيدوا لا فارين ونخلطوا غير بين سباتول ومن بعد تبعوا معايا الطريقه. جبت لا فارس وعملتها في الجدار قبل راسها شويه، وهذيك لو طون عملت لاباط تاعي، خدمت لي طارتولات نتقبوهم شويه بالفرشيطه كما راكم تشوفوا باش ما يطلعوليش، ومن بعد نزيد لا كونفيتور ولا دو بريفيرونس كنت لي بوار نعمروهم ومن بعد نزيد لا فارس من الفوق ونزوقهم بلي زاموندين، ندخلهم يطيبوا على درجه حراره 180 وكي يخرجوا تعملوا لهم شويه تاع لا جولي من الفوق باش يجيو يبريو. وهذه لا روسيت تاعنا الي تري بون، ننصحكم تسيوها في تجي مليحه في العيد العراس سا ديبون المناسبات. ان شاء الله تعجبكم لا روسيت اللي سيها تخلي لكم. واللي مازال ما تبعتنيش في انستغرام سي توجور كوزين دو نويلا، نبوبلي فيها سوفون ماشي كيما اليوتيوب. دونك نتهلا في لسانكم ونتلاقى في روسيت جديده ان شاء الله. بسلامه.